انا كل ما مريت لوحة خبيب الريم، ذكرت الزمان اللي بهالريم له عينه، ذكرت الزمان اللي بهالريم والتكريم مع أهل النوايا البيض والشيرة الزينة، وخص الرجال اللي غنية عن التضخيم، ذوي عون عون اللي يريد الله يعينه، بوقت مضى يوم المجاعة تصح النيم، كثير العرب بيته خلي مواعينه، لهم سمعة في عالية نجد فوق الغيم، بترحيب ترعوني بمن شافته عينه، رجال تحلى بالسماحة وطيب الخيم، وبعد النظر ومحارب الكلمة الشينة، ليجاه اللي تشتعل فيه نار الضيم، ألدنا يحاول يطفي النار بيدينه، يحاضي مضيف ما يباعد مضيف ثليم، ينادي على الشكة مدور بعارينه، بهاك الزمان اللي عليه الضماير هيم ثقافة وهله وقفت لياليه، وسنينه لحقته بوقت فيه للصافنات رهيم، عذير على يسر نجل بن عون ويمينه.